يا خير الأنام في الماضي طالت لوعاتي يا بدر التمام والغربة زادت آهاتي لرؤيتك الأعين شوقا للمجيء إلى هذه الأرض الطيبة ما أجملك من مدينة وأنت تحملين عبق التاريخ في هذه المدينة المنورة تحملين جبلا من جبال الجنة وروضة من رياض الجنة وصحابة دفنوا في هذه الأرض الطيبة منهم من بشر بالجنة فنعم الأرض أنت يا مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم ألا يا طيبة المختار طيبي بأنفاس من الشعر الرطيب مدينة خير خلق الله تيه بألوان من الزهو جيبي فأنت والمدائن لاستواء فقد ركن الحبيب إلى القريب نعم إنها بلد رسول الله صلى الله عليه وسلم التي دعا لها رسول الله بكل خير وعافية دعا لها رسول الله بالبركة والمحبة نعم إنها مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أجمل طيب الإقامة في هذه المدينة المنورة والسكينة في شوارعها والرحابة في أهلها نعم ما أجمل أجواء هذه المدينة النبوية فالحمد لله أولا وآخرا الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى يا خير الأنام في الماضي طالت لوعاتي يا بدر التمام والغربة زادت آهاتي فأنا أعيشك الغريب متأجج